السلام عليكم. مرحبا بكم في هاد لا فيديو الاولى اللي غندير بارابور او كارير دون الدومين ديال لي فلويد، كيفاش نقدروا نبنيو اون فري كارير في الدومين ديال لي فلويد. بزاف ديال الناس كيجيو عندي كيقولوا لي سعيد انا كنقرا الدومين ديال الجيني كليماتيك ولا ديال لا تيرميك، ما عارفش الصراحه شنو نقدر ندير بهاد الدومين، فين نقدر نخدم، بغيت نولي انجينيور، بغيت ندير ديسان، بغيت نخدم بيرو ديتود، كيفاش نقدر ندير. باش كنجي نبحث سور انترنت ما كنلقى حتى حاجه. فريمون سي تري ديفيسيل باش تلقى دي ريسورس سور انترنت. اول حاجه ما كنعرفوش كيفاش نتورينطاو، يعني اش من طريقه نشد، فين غادي نقرا، شنو غنتعلم، شنو هما الحوايج اللي خصني نقلب عليهم باش نعرفهم. لي des éléments très intéressés, des éléments très importants في الدومين اللي غيديروا لا ديفيرونس بيني وبين ان اوتر بروفيل. دونك اليوم حاولت باش نجمع لكم باغ اكسبيريونس كاع لي بوين اسونسيال اللي غتحتاجو فريمون في الدومين ديالكم، وباش تمشيو بعيد في هاد الميتي ديال فلويد دو باتيمون. اول حاجه بغيت نقول لكم هي الا كنتو معولين على لي ديبلوم ديالكم غتبقاو ديما ليميتي. الا مثلا قريتي وتقاتلتي باش انك تشد الدبلوم ديالك، نجحتي في الامتحانات وهذا شديتي الدبلوم وبقيتي مستاغني في هذا لو بوين هذا، ما عمرك ما غادي تمشي بعيد في هذا الدومين. غتبقى محصور في داكشي اللي قريتي، في سوا في لافاك، سوا في لوف بي بي تي، سوا في ايكول دانجينيور. دونك ضروري دير لوتو فورماسيون، سيتادير تبقى كل مره تبحث سور انترنيت، تبقى تسول، تقلب لك على ان مونطور كيلكان كي فا تيدي او كوتيديان. وكاين الناس بزاف اليوم اللي كيقترحوا انهم يكونوا دي مونتور، سيتي غيبقى ديما يعطيك دي بوين اسونسيال، غيبقى يعلمك، غيبقى يمشي معاك لي شونتي، غيبقى المهم شي واحد بحال هكا كيساعدك وصافي. خصكم تعرفوا حاجه اخرى، باللي في الدومين كاينين توجور مي شاك جو كاين دي نوفيل تكنولوجي، كاينين دي نوفيل نورم كي سون مي اجور. دونك الا ما كنتش كتبحث في الدومين باش تحاول تبقى ديما اجور، غتبقى مستغني في دي ريغلومون ولا دي تكنيك ديال 1990 ولا ديال لي زاني 2000. حنا اليوم في 2021 الا شفتوا لي تكنولوجي اللي كيخرجوا يوميا، سي انكرويابل فريمون. دونك انا نحاول نعطيكم غير اون ايدي باش تعرفوا لا ديفيرونس اونتر داكشي اللي قريتو وداكشي اللي غتلقاو في لا رياليتي، في لي شونتيي ولا في لي بيرو ديتود ولا في لي زونتربريز. غالبا الناس اللي كيخدموا في هذا الدومين كيكون عندهم سوا ديبلوم ديال جيني كليماتيك، سوا ديبلوم ديال فخوا اندستريال ولا تيرميك انرجيتيك دو باتيمون. Je parle pas de bac plus 2 ولا bac plus 3، يقدر يكون تكنيسيان، يقدر يكون انجينيور bac plus 5 في لا فاك. بون مي اون جينيرال هادو هما لي ديبلوم اللي كيخليوك تدخل لهاد الميتي ديال فلويد دي باتيمون. ملي كنشوفوا لي كومبيتونس فيزي، شنو كيقريوكم، شنو كيعلموكم في هاد لي كور، كنلقاو غالبا ان بو دو بلومبري، دو فرواد، كيفاش نديرو كيفاش نحسبوا لي ديامتر ديال لي كوندويت في لو فرواد، كيفاش نلقاو لي ديامتر ديال لو شوت سانيتير، من سوليسيون. مي داكشي كيبقى بازيك ياك. كنلقاو شويه ديال تريتمون دير، كيفاش كيخدموا لي سيستيم دو كليماتيزاسيون، لي سيستيم دو تريتمون دير، c'est quoi une CTA, les composantes, etc. Un peu de dimensionnement des cas vraiment basiques. هنايا chauffage, climatisation, pareil. La production du froid, شنو هو un circuit thermodynamique, les composantes ديال كل machine frigorifique ou la machine de production du froid. كنقراو شويه ديال لي ماشين تيرميك، لي ماشين بحال لي بومب ا شالور، بحال لي بانو سولير اكسيتيرا. كنديرو باغاي دي زينيرجي رونوفلابل، دي بيتيت انستالاسيون. بريف هادشي كله كيبقى تيوريك وكيبقى دي كا اكاديميك اون فادير. عمر ما غيوريك مثلا كيفاش تقدر تبدا اون انستالاسيون دو ا ا زد، كيفاش دير لو ديمونسيونمون ريالمون في لو تيران. نعطيك سؤال بسيط، واش من بعد ما شديتي الدبلوم ديالك مثلا، واش قدرتي تاخد ان بروجي ولا تاخد ان بروجي ديتود من عند ان كليون وتبداه دو ا ا زد وتمشي فيه بعيد وتنجحو 90% ولا 99%؟ يقول لي
لا سي با بوسيبل. دونك هادشي علاش كنحتاجو نمشيو نديرو دي ستاج سو فون برولونجي دو 6 موا 1 an، كنضيعو بزاف ديال الوقت باش يلاه نتمكنو من الدومين. دونك خلاصة تلقاو الدبلوم ما كيعلمكش الخدمة، ما كيعلمكش الحرفة، مي سي ان ترو بلان، يعني بحال قلتي بطاقة باش انك تقدر تدخل لذاك الدومين، هذا ما كان. مي في لا رياليتي انا نوريك دابا لا رياليتي شنو فيها في الدومين. اول حاجه في الدومين ملي كتدخل، ملي اون فوا شديتي الدبلوم ديالك غتدخل ستاج ولا غتدخل تخدم، غادي تصدم جينيرالمون، غادي تصدم، غتلقى بلي فرق كبير بين داكشي اللي كنقراو في المدرسه والدومين ديال الخدمه. غتبدا تسمع دي مو، غتبدا تسمع لاسينيسمون، الجيني سيفيل، الباتيمون، لي بوطو هادي. دونك سي كيلكو شوز كي سابخون افيك لو طون. ما تخافش، كاع الناس دازو من هاد المرحله، ياك انا براسي ملي بديت الخدمه كانوا عندي دي باز فريمون اكاديميك، يعني داكشي ديال المدرسه. جاتني فرصه وخدمت وحنيت الراس وبقيت كنتعلم وما كنقولش لا. اي حاجه جاتني صراحه كنفونسي، كنخدم وكنقلب وكنبحث. دونك في الدومين اون رياليتي اشنو كيطلبوا منكم؟ كيطلبوا منكم يكون عندكم دي تكنيك في لاسينيسمون. سيتادير غيطلبوا منك ان بلان داسينيسمون ديرو باغ اكزومبل اون ميزون فيلا، غيطلبوا منك دير ان بلان داسينيسمون ديال ماغازان، ديال بوتيك، ديال ان سونتر كوميرسيال اكسيتيرا. غيطلبوا منك لا بلومبري، اون ايتود دو بلومبري، c'est-à-dire un plan, les quantités, les conduites, la nature ديال les matériaux اللي غتستعمل. pareil pour la climatisation. هنايا كنهضروا على la réfrigération pardon، اللي هي la production du froid. يقدر يكون des meubles réfrigérés بحال في لي زيبر مارشي، غيكونوا دي شومبر فواد اكسيتيرا. هنا كنلقاو فوالا هذا ليليمون اللي ما عمرنا صراحه قريناه، اللي هو لا بروتيكسيون كونتر انسوندي. في لا بروتيكسيون كونتر انسوندي كنلقاو دوك لي زيكستانكتور، كنلقاو لي روبيني دانسوندي ارمي، كنلقاو هنايا سبرينكلير اللي هو اوسي ان اليمون ان سيستيم دو بروتيكسيون كونتر انسوندي. فوالا باغاي كنلقاو لو ديزونفيماج. لو ديزونفيماج حتى هو كيكون في لي غران بروجي. دونك هذه لا ديفيرونس. دونك الا بغيتي تبقى مني بلي كونيسونس اللي عندنا بازيك ديال المدرسه، كنبقى محصورين في لا بلومبري ياك، في لا كليماتيزاسيون وفي الفروع. فوالا سينون une fois غادي نبوسي، une fois on pousse vraiment la carrière ديالنا le plus loin، هنا كنبداو كنخدموا على دي grands projets et on commence à avoir des vraies responsabilités في الدومين. بحال كيما قلت لكم في la protection contre incendie, le désenfumage c'est à partir de grands projets vraiment minimum 300 mètres carrés. غتولي تعرف غيوليو يطلبوا منك باغاي démentionnement et l'implantation des équipements ديال لي بيسين، ديال لي فونتين اكسيتيرا. غيطلبوا منك لا جي تي سي اللي هي لا جيستيون تكنيك دي باتيمون، بحال لا ريغولاسيون، بحال لا دوموتيك اكسيتيرا. غيطلبوا منك دي بوزوان اون الكتريسيتي. انا هذا هو الغلط صراحه اللي درت فاش بديت في الدومين، ولا فاش كنت كنقرا في ليكول، ما كنتش مسوق للدومين ديال الالكتريسيتي ديال الدومين ديالنا. اللي خصك تعرف هو انا مكايناش اون انستالاسيون دو كليماتيزاسيون ولا دو فونتيلاسيون دو ريفريجيراسيون اكسيتيرا اللي ما كتخدمش بالالكتريسيتي. درت خطا حيت ما حاولتش نبوسي الريزونمون ديالي، ما حاولتش نبحث بزاف في الدومين الالكتريسيتي، كيفاش نديرو الكابلاج الكتريك، كيف دي زارموار، كيفاش نحطو لي زيكيبمون دو بروتيكسيون، كيفاش نديرو بزاف د الحوايج. مي فوالا جو مو سواني اون فادير، وكنحاول نغاترابي داك لو روتار اللي عندي في الدومين ديال الالكتريسيتي. دونك هذه لا رياليتي ديال الدومين في لا بارتي تكنيك. غنمشيو دابا لا بارتي يعني داكشي اللي مطلوب منا ما محصورش غير في لا بارتي تكنيك، عندنا واحد لا بارتي اوسي كون ابل لا بارتي ادمينستراتيف، كيفاش نجيريو ان بروجي اكسيتيرا. في هاد لا بارتي ادمينستراتيف اللي سميتها نوتر، غيطلبوا منك يكون عندك دي كومبيتونس في ليتابليسمون دي زابيل دوفر. يعني خصك تعرف كيفاش غادي تحط داك لو دوسي ادمينستراتيف، كيفاش تحط داك لو مارشي، شنو هما لي زيليمون كونتراكتويال اللي خصهم يكونوا في هاد لابيل دوفر ديالك. غيطلبوا منك دي كومبيتونس
كيفاش نختار هاد الشركة اللي غادي تexécuter لي travaux، كيفاش لي فاز والبروسيسوس ديال l'adjudication ديال لي زونتربريز اكسيتيرا. غيطلبوا منك également يكونوا عندك دي تكنيك et savoir faire في لي بروسيسوس دو فاليداسيون ديال لي بروجي ادمينستراتيفمون. شنو هما لي زيليمون اللي خصنا نطلبوا من لونتربريز اللي غادي تبدا دير ليكزيكسيون ديال لي travaux. عندنا ان دوسي تكنيك، عندنا ان دوسي ادمينستراتيف اكسيتيرا. باغي اون فوا يبدا الشونتيي ولا اون فوا يبدا ان بروجي، عندك دي ريلاسيون مع بزاف ديال لي بارتنير، سيتادير عندك دي ريلاسيون مع البيرو ديتود ديال الكتريسيتي، مع البيرو ديتود ديال فيردي، مع الستركتور، مع الاركيتكت، مع الكليون ديريكتومون اكسيتيرا. دونك سي دي تكنيك كيفاش تتعامل معاهم، كيفاش تبقى تجاوب معاهم، كيفاش تجاوب على الاسئله ديالهم، حيت غيبقاو يطلبوا منك دي زيليمون سون سيس، وانت ايغالمون غادي تبقى تطلب ليهم دي زيليمون. هنا في لا بارتي qui concerne l'interface entre nous et les différents intervenants. وعندنا également la partie des suivis des travaux. هنايا ملي كنبدا ان شونتيي ما كن لو طرافاي ديالنا حنايا ما كيحبسش غير في اون فوا كنديرو اون ايتود تكنيك كنلونسيو ان ابل دوف وصافي كنرجعوا للور. لا، كاينه لا ميسيون ديال لو سويفي دي طرافو. Le suivi des travaux en respectant les normes, le suivi des travaux en respectant les règles de l'art. C'est-à-dire, une fois رمشي chantier غيخصني ندير l'avancement ديال لي طرافو، نشوف بعينيا، نتيستي، نقيس بيد ديال لي ماتيريو، نشوف واش داكشي اللي كيدار، واش داكشي اللي لونتربريز كتيكزيكوتي اسكو سي ريغلومونتير او با. كيفاش نسينيالي لي زانومالي، كيفاش ندير لا بريسيون على لونتربريز باش سوا تموديفي اون بريستاسيون اللي ما درتهاش مزيان، سوا بون سوا لي ديلي كيفاش نزيروهم في لي ديلي اكسيتيرا. دونك بلان داستوس اللي كنتعلمو سور شونتيي. او فينال عندك لا فاز دو ريسبسيون دي طرافو، ملي كتسالي لونتربريز الخدمه ديالها، ماشي غير كتقول لينا راه كتسالي الخدمه وكتمشي و سي بون كتخلص. لا، انت او طونك كونسلتون ولا mandataire pour la réception et le suivi des travaux, tu seras obligé de la réception des travaux de A à Z. La plomberie, la climatisation, les essais, tu vois les matériaux il n'y a pas de chute de tension, mais qu'il fait les matériaux légers, les matériaux non réglementaires, ils ont respecté les quantités, ils ont respecté les débits, les diamètres, etc. Donc ces éléments, une fois qu'il te vérifie que tu dis ok, la réception peut être prononcée. Donc حاول في هاد لا بارتي هادي فريمون نلخص لك كاع داكشي اللي تقدر تحتاج في الدومين ديال فلويد دي باتيمون. دابا راك شفت لا ديفيرونس اونتر داكشي اللي كنكونوا كنقراو في المدرسه وداكشي اللي كنلقاو اون رياليتي. دونك دابا غنعطيك دي بتيت استوس اللي خصك ديرهم اون تيت، ديرهم كوم باز دو طرافاي، وتبقى تخدم على راسك اشاك فوا كتجي للدار كتقول شنو خاصني باش نافونسي في خدمتي، شنو خاصني باش نافونسي في قرايتي، شنو خاصني نتعلم. انا كنقترح لك صراحه، وهذه حاجه درتها ديجا وباقي كنديرها لحد الان في ليفولوسيون وفي بور باتير اون فري كارير في الدومين، هي دير اون ليست. هذه فريمون كيديروها ماشي غير في الدومين ديالنا، كيديروها في كاع لي دومين، كيديروا اون ليست. اون ليست شنو فيها؟ اون ليست تو دابور فيها لي بوين فور، و اون ليست فيها لي بوين فيبل. Pour la liste des points forts, غادي تلقى les points, les éléments اللي déjà عندك acquis. Mais ça veut pas dire que ça y est, c'est bon, je suis fort في هاد les techniques, c'est bon غادي ننساهم. لا. Même si tu es fort dans des techniques ou dans des parties administratives ou là des plans ou là des dessins, etc., tu seras toujours obligé d'être à jour. يعني غتبقى ديما دير l'approfondissement، تبقى ديما تقلب وتبحث، mais pas avec le même rythme que les points faibles. Donc غتجي غدير une liste
هادي point 1 point 2 point 3 وغتبقى chaque fois دير ان بروغرام. مثلا عندي ان مونك في لا بارتي assainissement ياك، غنمشي غنديرها في لو بوين فيبل وغنبحث على لي بوين تري انديسبونسابل باش ناسيوري اون بور اسيوري اون ميسيون ديال l'assainissement. عندي باغ اكزومبل كيفاش نحط لي روغار، كيفاش شنو هما لي زيليمون دان ريزو d'assainissement. quelle est la nature des évacuations. Là كنعطيك des éléments. غيحتاجوا منك des techniques liées au génie civil، يعني تعرف شنو هما les fondations، شنو هما les semelles، شنو هما les poteaux les longrines etc. donc le langage et le bagage des génie civil، le langage des architectes etc. pareil غيخصك دير une liste ديال les normes. فهاد la partie ديال normes et règlements اي حاجه كنحطوها ولا كنقولوا بفمنا عندها اون باز، عندها اون ريسورس اللي هي سوا اون نورم سوا ان ريغلومون. يعني الي انديسبونسابل باش تحط لا ليست ديال لي نورم اللي ما كتعرفش، مثلا لي نورم كي جير لا بارتي بلومبري، لي نورم كي جير لا بارتي دو بروتيكسيون كونتر انسوندي. اي حاجه اي نوت دو كالكول غادي دير راه عندها اون نورم، عندها ان ريغلومون. دونك خصك تحاول اشاك فوا quand tu comment dirais-je quand tu par exemple يكون عندك un contact مع le client غادي te proposer par exemple un système ولا une note de calcul. ما كتبقاش غير هضره، يعني obligé il faut faire référence à une norme. Il y a une très grande différence. là جيت مثلا قلت لك pour les besoins de froid غادي نحتاج هنايا la conduite ديال dn par exemple 25 point. حبست هنا je serai plus crédible مثلا إلا جيت وقلت suivant la norme ديال DTU 60.11 et suivant la bac numéro 13 في le tableau etc. غادي نحتاج le diamètre 25. donc là هنايا vraiment il y a une on sent la différence entre quelqu'un qui fait que parler et la différence entre quelqu'un qui maîtrise les normes et les règlements. Donc c'est le point que j'essaie vraiment باش نبقى نوصل للناس، هي apprend à parler normes. فمك خص يكون à chaque fois des normes et des règlements. Il faut se justifier tout le temps avec des normes. donc هنا غادي تحط une liste ديال les normes اللي خصك تعرف. مثلا اش راهي c'est la norme c'est le règlement qui gère la partie climatisation et ventilation. AFNOR etc. la DTU gère la partie plomberie. APSAD la partie protection contre incendie. هنا كنلقاو كيفاش on choisit les extincteurs, comment on choisit les robinets aériens, le dimensionnement, les calculs, etc. Il y a aussi la partie qui est très indispensable اللي كنطيحوا فيها بزاف وكنلقاو فيها امونك، هي نعرفوا les types des bâtiments. خصك تعرف بلي ان اوبيتال ماشي هو ان سونتر كوميرسيال، ماشي هو ان بلاطو بيرو. دونك لا لوا حطت لينا ولا لي نورم حطوا لينا واحد لا كلاسيفيكاسيون ديال لي باتيمون. بحال هنايا ان تيب ان باتيمون تيب او ار بي établissement recevant des publics، مثلا les centres commerciaux, les boutiques etc. un bâtiment IGH un bâtiment à grande hauteur، immeuble à grande hauteur etc. donc كل bâtiment كنلقاو لي سبيسيفيكاسيون ديالو، كنلقاو لي كارactéristiques qui le distinguent d'un autre type de bâtiment. une fois غادي تميتريزي les types de la classification des bâtiments، une fois غادي تميتريزي les normes et règlements، les parties techniques غيبقى لك d'approfondir la partie liée aux appels d'offres etc. la partie administrative. كنصحك بواحد الحاجه ايغالمون، هي تابونا مع لي نيوزليتر مثلا ديال لا تيماتيك ديالك. بحال شنو كندير انا، كنمشي ابوني مع لا نيوزليتر باتي اكتو، ان سيت انترنت اللي ديما كيعطينا الجديد ديال الباتيمون، ديال لي زينيرجي، ديال البارتي ديالنا حنايا فلويد دي باتيمون. عندنا لاديم ولا لاجونس ديفيكاسيتي انرجيتيك اللي اشاك فوا كتخرج دي زارتيكل لي لينيرجي دو باتيمون اكسيتيرا. وكاين لو بوين لو ديرنيير بوين que je pratique mais chaque jour que بزاف ديال الناس ما كيديروش، هي observer notre métier dans la vie de tous les jours. c'est-à-dire كما قلنا chaque type de bâtiment se caractérise par des équipements
يعني les équipements مثلا de climatisation ولا de ventilation de protection contre incendie ils ne sont pas pareils ماشي بحال في كل تيب دو باتيمون. انا مثلا ملي كنمشي لان سونتر كوميرسيال ولا ملي كنمشي لان هيبر مارشي ولا هذا كنبقى نرد البال مع لي انستالاسيون، كنبقى نشوف لي ريزو لي ديزين لي سيستيم دو كليماتيزاسيون اللي محطوطين فينا بلاصه محطوطين لي زيكيبمون ديال بروتيكسيون كونتر انسوندي، كنشوف لي زيكستانكتور واش من تيب، واش ا بي واش ا بي سي واش سي او واش سي او 2 اكسيتيرا. دونك ce sont des éléمents نطلع مثلا التيراس ونمشي نشوف لي زيكيبمون اللي محطوطين كيفاش محطوطين. دونك جوبسيرف او كوتيديان يعني بزاف د الحوايج. نمشي مثلا عند روغري ولا نمشي مثلا بريكوما ولا هذا نبقى نشوف السلعه اللي محطوطه تما، نبدا نشوف لي زاباري سانيتير، نبدا نشوف ان في سي ان يورينوار ان لافابو كيفاش محطوط، شنو هما لي زيفاكياسيون ديالو، لي روبيني لي تيب لي ميتيجور لا ناتور ديال لي شوفو لي كليماتيزور اكسيتيرا. دونك هادشي جو لوبسيرف او كوتيديان سا مدون اون ايدي باش نعرف كيفاش الدومين ديالي داير. دونك جو بونس كو في هاد لا فيديو عطيتك برينسيبالمون دي با مال ديدي. دونك حاول دير هاد لا ليست اللي قلت لك دابا دي بوين فور اي دي بوين فيبل وغتشوف فريمون لا كارير ديالك هذا بشويه بشويه دوسمون مي سيغمون دوسمون مي سيغمون. جيسبر كو هاد لا فيديو تا بوكو بلو. نيزيت با تابوني، هادي راه اول فيديو درتها في هاد لاشين اللي اختاريت. ديجا عندي اون شين اون فرونسي مي قررت انني ندير اون اوتر شين مي بالعربيه، سي بلو براتيك بور موا اي سي بلو براتيك بور فو بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ان باجاج في لا لونغ فرونسيز اكسيتيرا. دونك هذا هو البروسيسوس اللي غنتبع دابا. نبقى كل مره ناليمونتي هاد لاشين ندير فيها شاك فوا دي فيديو اكسيتيرا. بغيت نقول لك غير واحد الحاجه، غنقول لك ديجا تابونا غادي تلقى ديما الجديد في هاد لاشين. بغيت نقول لك في لي كومونتير تقول لي اشنا هي لا ديسيبلين اللي عندك فيها ان بوين فيبل. قول لي انا باغي نعرف شنو هما لي بوين فيبل ديالك، و فيغ ميزير نبقى نخدم على هاد لي بوين فيبل، نبقى ديما نعطيك دي زاستيوس دي تكنيك اللي غينفعوك دابا ومن هنا في لا كارير ديالك. دونك جيسبر كو سيت فيديو تا بوكو ايدي اي بون كوراج في لا كارير ديالك. بون شونس